لا يحسب إنسان كل من يريد أن يزرع الطائفية بين أطياف الشعب، بل يحسب على الغابات. شوكت تزاعلوا؟ مو كانوا اخوان، عمر كانوا علي نفس القضية، معنى الخوة منهم خذها عباس، وإلنا ترجمت بالغاضرية. ذب جفوفه خاطر ينصر حسين بوقت كان القتل بس على الهوية. إذا اختلفوا الساسة يا شعب ليش تموت الوحدة تحيا الطائفية؟ شنو ردة فعلكم من تشوفون على الأخبار صار العدد 100 ضحايا الانفجار وكاتم الصوت يغتال الورد والمزهرية؟ ترد 2006 شنو تريدون حتى تعود ذيك المسرحية؟ إذا 2006 ردت اليوم نرد معناها قبل الجاهلية، ويرد قابيل يقتل بيده هابيل واحنا نموت وتعيش المنية. إذا خوتنا صارت خوة حسين ينتصر الورد على البندقية، إذا خوتنا صارت خوة حسين ينتصر الورد على البندقية. الجسر شريان يعني ببعض الأحيان، وهذا إثبات ما تفهم البقية. من الكاظمية جسر ممدود يوصلك وين؟ مو للأعظمية. إذن بيناتهم شريان موجود. يا حيوان يريد الطائفي، يا حيوان يريد الطائفي. شكرا. تحيا العراق ويحيا.